زين، شو راح تسمعنا حسوني؟ اسمعكم شعر، طبعا منقول هو. اي. فعلى الحالة الاجتماعيه. يلا سمعنا، دير وجهك على الكاميرا. يقول: فرج ويسولف ببيته، بت بيوت لعبنا صغار من كنا، بت بيوت سوت فيس وتراست، بت بيوت شفتها بعيني ما نقلوها لي، اثر بالعوائل صدق الانترنت، وتريد تسوي صفحة اليوم بنت البيت، بنات البيت سوون تانجو ويشات، ولل6 الصبح عالفيس سهرانات، رمز جيرانهن جابنا ومكنكات، ومنهن امهن قالت تأذيت، تاخذ لقطة لو بالفقمة لو زرزور، وتقشمر بالولد عالقولي على المنشور، تنطي ما يشارك حذف لو محظور، لا تقل انت بيهن المن اهتميت، إن كانت ورقة بيضة اتضخمت سمعتها، خذت صورة وللكبد على الخاص رسلتها، والكبد على الآن طالع نشر صورتها. عم بنات البيت خربا من حشد زينات، من كلمة فديته وذيك القروبات شغلهن ما قضن، وليش تعبانات؟ ابوهن للشغل يتوكل ويمشي، وهن بدون علم يشترن كل شيء، يدورن كشخة زينة واللبس فد شيء. وانا قصد النصيحة لهالشعر سويت، بنات البيت اذرا انا جاي انصح اخيتي، وردت بين الغلط من الصح، وارجو المعذرة، ادروني لو زليت.